10 فوائد صحية كبيرة سوف تحدث لجسمك عند توقفك عن تناول السكر لمدة 30 يوم نهائيا. ما هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز المشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن موضوع مهم جدا، هو 10 فوائد سوف تحدث لك عندما تتوقف عن أكل السكر. في الحلقة الماضية تكلمت عن 5 أخطار خبيثة يسببها تناول الطحين ومنتجاته المتشعبة. ما هي؟ يمكنك مشاهدتها على هذا الفيديو. طبعا كما يعرف متابعيني الأعزاء، اليوم 1/9/2024 يصادف 9 أشهر ونصف على توقفي عن تناول السكر بشكل نهائي. فما هي الفوائد؟ خلينا نتحدث بالموضوع بطريقة مباشرة. الفائدة الأولى: تحمي نفسك وتقلل من نسبة خطورة إصابتك بداء السكر. هذا المرض منتشر في مجتمعنا اخواني الكرام، فعن طريق تخفيف تناول السكر يحميك من مرض السكري بنسبة اكبر، لان كما تعرفون انه البنكرياس تتحمل يعني ضغوطات كبيرة جدا من خلال تناولنا لكميات كبيرة من السكر ومنتجات اخرى مختلفة تساعد على رفع مستوى نسبة السكر في الدم. سوف نتحدث عن كل فائدة من هذه الفوائد 10 في فيديو قصير بالمستقبل بإذن الله. فهذه الفائدة الأولى. الفائدة الثانية: شعورك بالنشاط. عند تناولنا لكميات كبيرة من السكر نشعر بالتعب، نشعر بالكسل. طبعا تصيبنا حالة من النشاط في أول فترة بعد تناولنا لكمية من السكر، ولكن بعدها للأسف نحس بفقدان الطاقة، التعب، الكسل. في بعض الناس الذين يتناولون كميات كبيرة من السكر يشعرون بالإحباط، يشعرون بالاكتئاب. أيضا نتحدث عن هذا الموضوع في حلقة خاصة بإذن الله تعالى. الفائدة الثالثة: يساعد على فقدان الوزن. لأن احنا نحصل على سعرات حرارية وطاقة فارغة ما نستفاد منها، ونستفاد منه بالنسبة من هذه الطاقة للسكر. إذا ما حرقناها بكمية كاملة فتتحول هذه السعرات الحرارية إلى دهون، وهذا أيضا نعاني منه نحن الناس اللي عندها زيادة وزن وتعاني من السمنة. خلينا نتكلم عن الفائدة الرابعة. الفائدة الرابعة هو يحسن من صحة الأسنان، يحسن من صحة الفم. هذا موضوع مهم جدا جدا، لأن كثير منا أيضا يعاني من مشاكل الأسنان، ويجب أن نعالج هذه المشاكل بطريقة صحيحة ونقضي على مسبباتها. السكر أيضا يساعد على إحداث مشاكل في منطقة الفم والأسنان، ويساعد على تسوس الأسنان وفقداننا للأسنان للأسف. الفائدة الخامسة: يساعد ويحسن من نوعية النوم. يعني ننام بشكل عميق، نشبع نوم، نحس نفسنا أن نرتاح بالنوم. ناس كثيرون يشتكون، يقولون دكتور ترى احنا ننام بس نقعد من النوم نحس نفسنا كأننا كنا نعمل، يعني يحس بإرهاق وتعب، ويعني هو كان نايم يعني ما كان يشتغل. فهذه أيضا من أحد هذه المسببات، وسوف نتكلم عنها بحلقة بإذن الله تعالى خاصة. الفائدة السادسة: يخفف من ضغط الدم والكوليسترول. هذا شيء مهم جدا بسبب عمليات معقدة نتحدث عنها. إذا عندك زيادة وزن، إذا تنام بشكل غير جيد، عندك زيادة بضغط الدم، الكوليسترول، هذه جميع المكونات وجميع المشاكل يزيدها هو نسبة تناولنا لكميات كبيرة من السكر. فعندما نقطع تناول السكر بشكل نهائي، هذا يساعد على تحسين والتقليل من الإصابة بهذه الأعراض وهذه الأمراض. النقطة السابعة هو التقليل من نسبة الإصابة بالسرطان. السرطان والخلايا السرطانية يحب السكر، وهو يعتبر مادة غذائية
مهمة لنمو وانتشار السرطان حسب الدراسات الطبية. وقبل ما نبدأ بالفائدة الثامنة، هل ترغب بقطع تناول السكر نهائيا عزيزي المشاهد؟ يمكنك أن تستفاد من تجربتي والمعلومات الموجودة على القناة في قسم السكر. أضع الرابط لك هنا، واكتب تعليق كيف استفدت من هذا الفيديو. النقطة الثامنة، الفائدة الثامنة، تحسين عمل الجهاز الهضمي وخاصة الأمعاء. في الحلقة السابقة، حلقة مهمة أرجو أن تشاهدوها، تحدثت عن أهمية العمل الصحيح للجهاز الهضمي وخاصة للأمعاء، وكيف تؤثر منتجات الطحين المختلفة على الجهاز الهضمي والأمعاء. النقطة التاسعة هي نقطة مهمة وفائدة مهمة جدا، يخفف من الالتهابات في الجسم. السكر من أحد العوامل التي تزيد الالتهابات الموجودة في الجسم، فإذا عندك مرض أو التهاب بالجسم، هذا الشيء منع أو قطع تناول السكر يساعدك على التخفيف من الالتهابات الموجودة بالجسم. والفائدة العاشرة المهمة لنا جميعا وخاصة لأخواتنا النساء هو تحسين البشرة وإعطائها مظهر جيد والتخلص من مشاكل البشرة وخاصة ظهور الحبوب على الوجه. فاحصل على جميع هذه الفوائد العشرة من خلال قطعك لتناول السكر نهائيا. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لتصلكم جميع الفيديوهات الجديدة. أحبكم بالله وإلى اللقاء.